منو؟ ها يا خاله، شو تريد؟ خاله، عندكم جبن مثلثات؟ لا يا خاله، عندي جبن مربعات. روح روح، ايش عندي انا قابل اسواق؟ او برا مو مرة، قول وحش. شلون وليك؟ تعال تعال، الزمك الزمك، وين تطير؟ نخل السما ويقول مرت لي سمرة، نخل السما ويقول مرت لي سمرة، نخل السما ويقول. اقول لك يا بنيه، الله يخبل صوتك. اهو هاي انت، انا عندي اسم، صيحني باسمي. اي، وشنو اسمك؟ اسمي تمره. الله، عاشت الاسامي يا بعد عمري، اسمك يخبل. اي عيني، لا تتخبل ونديك للشماعيه. يلا عيني، bye bye. وديني للشماعيه يا بنيه، اموت على الحنيه. الله، والله صرت شاعر. اوف يا الاندومي، البنات ايش كثر يحبنك، لعد ليش ما يحبني اني؟ باع وجهي مثل العسل. شلونك يا خاله؟ هلا حجيه، تفضلي تفضلي. زاد فضلك يا خاله، اريد اندومي. حتى انت تحبين الاندومي؟ ما طول انت تحبين الاندومي، حتى البنات كرهتن. يا خاله، حبيت الاندومي ولا ما حبيته، انا شو اللي شغل بيك؟ اريد اخليه على التمن يصير طيب. روح يا خاله، ما ابيع ما ابيع. ايش بيك يا خاله؟ الفقر دم كاتلك، وانت من يشتري من عندك؟ خلي اروح احسن لي.